غسان، مشان الله الولد كثير شهيته مفتوحة، طالع لأمه بهالشغلة. ايه. خير شبك؟ شو في؟ ما في شيء. لا لا في بلا، شو صاير؟ أكيد في قصة. الورم. لا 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 لا، الورم، لا ما في غير قصة. حبيبتي شبك، لك ما في شيء. لا في قصة تانية غير هي. غسان رح يوقف قلبي، احكي يلا. أمي اتصلت وقالت توفى جدي. ايه الله يرحمه يا رب. هو اصلا زلمة ختيار وقالوا الدكاترة ما في منه امل، بس الواحد لما بيسمع الخبر بيزعل، ما هيك؟ الله يجعل مثواه الجنة. خليني اعزيها لامك. لا لا لا، مو وقتها هلا، اصلا هي مشغولة ومو فاضية تحكي على التليفون، وقالت لي كمان اعتذر منك. شو هالحكي حبيبي، ما في مشكلة. مات وقت اجانا ولد. الحياة كتير غريبة، ما هيك غسان؟ ايه والله. غسان، نسمي الولد على اسم جدك، ما هيك؟ شو رأيك؟ الفكرة حلوة مو؟ لا والله. لا، لأنه الاسم قديم. اسمه حلو، ما له قديم أبداً، بالعكس. ايه؟ لا لا لا، خلينا على اسم جلال أحلى. جلال شو معناته؟ جلال، أنا بحياتي ما سمعت بهذا الاسم لحتى قريته. اسم جدك عجبني. شوف محمد اسم حلو، وبكرة بنصير من دلعه حمودة. شايف ما أحلى دلعه؟ مزبوط، بس هداك أبوه لأبي واللي مات أبوها لأمي. حقي. حقي. حقي؟ مو مشكلة، خلص شكلك ما حبيتي. لا لا لا، منيح، حقي حلو. بعدين اسم بيعطي وزن لصاحبه. حقي، حقي. هلأ منصير من دلعه بصغره حقوشي، حقو، حقوشي. ايه حلو. انت متأكدة؟ حقوش. والله حلو اسمه وتقيل، تقيل الاسم. يعني عجبك؟ يبعت لي حم عليك يا ابني، قلبي الطيب رح يبليك بالمصايب من صغرك. يربى بدلالك ان شاء الله. ما كان في داعي يا بنات، انتو جيدكم بتكفي. هاي العادات، ما شاء الله الولد بياخد العقل. مزبوط. عن جد هالولد كتير حلو. ما هيك؟ ياسمين هلا هو ما مبين، بس كأنه أنفه رح يشبه أنفك، ما؟ وغسان عم يقول شفايفه بيشبهوا شفايفي. آي يا الله بيتاكل أكل. إن شاء الله بيربى بعزكم ودلالكم. آمين إن شاء الله يا روحي. عن جد ماني مصدقة، أنا صار عندي ولد. شو صاير معك؟ كأنه ما بقى في حكي بينك وبين عمر؟ هو يعني لما بيكون الموضوع متعلق بالولاد بنحكي. لسه ما حليتوها؟ لا والله، يعني أنا بصراحة من جهتي انحلت، ولا نشوف لما رح أقول له شو بيقول. خالته رفيف بدها تطعميك تاكل؟ أنا رجعت ماما. يي يا أهلين بدمدومة الحلوة. شو هالأخ الحلو؟ شكرا خالة رفيف. حقي حبيبي الحلو شو عم يساوي؟ اسمه حقي؟ شو؟ قلتي حقي؟ ايه سميناه على اسم جد أبوه. هالاسم تقيل، يعني مو خرج طفل. حلو يعني، حقي حقي عن جد حلو وجاي من الحق. لا تكذبوا علي، احكوا رأيكم بدون ما تكذبوا. ايه؟ وبدون زعل؟ ايه احكي يلا. ايه ما ظابط طبعا، يعني ولد صغير اسمه حقي، يعني ما بتخيل ولد عم يلعب قل له حقي. ما أنا راكبة، يعني مو ظابطة معي منوب. ما بدي إياكي تزعلي، بس ما في اسم غيره ياسمين. ليكون أبوه غصبك على الاسم؟ لا حبيبتي، أنا يلي قلت له جده لغسان توفى وكان كتير مقهور. قمت قلت له منسمي الولد على اسم جدك، أنا بعرف اسمه محمد، طلع الثاني هو محمد. يلي ما طلع اسمه حقي. ايه بسيطة ولا يهمك ياسمين، انتو لسه ما سجلتوه بدفتر العيلة، ما بتقدروا تغيروه إذا هيك؟ ما بقدر. ليش بتتزعلوا؟ غسان انبسط كتير مني، حقي رح يكون اسمه وانتو تعودوا عليه. حقي حلو، حقوشي، أنا بدلعه للولد هيك. وبعد ما يصير فوق 20 بصير ناديله حقي هيك أتقل. حقوش، حقوشي، منيح منيح الاسم. ديما؟ ديما شو عم تعملي مشان الله؟ شو كاتبة هون؟ جلال جلال جلال، حقي اسمه لأخوكي، خلص افهمي. ماما حبيبتي، شوفي مشان غلطة صغيرة ما بدي إياكي تندمي طول عمرك، يعني لازم تروحي لعند عمو غسان تقولي له ما بدي اسم حقي. ايه هيك مفكرة، سهلة القصة. بنتي أنا اللي عرضت عليه الموضوع وأصريت كتير، بعدين ما رح يقلي شو اعتراضك على اسم جدي؟ أكيد أنا لو بداله بسأل. لحظة أمي، شوفي أحسن شي تحكي رأيك بصراحة، لأنه بكرة أخي طول حياته رح يضل حامل هالاسم وزعلان، وانتي وقتها رح تقولي يا ريت حكيت من الأول، وبعدين رح تندمي. يا روحي ليش، شو الاسم؟ والله شايفته حلو. خلص رح أحكي معه. غسان جيت بكير. ايه حياتي، خلصنا شغل بكير. كيفك ديما؟ مشتقت لك عمو غسان. والولد وينه؟ حقي؟ حقي نايم، تعا شوفه. لحظة، شو هالبوالين؟ ليش مكتوب عليهم جلال؟ والله ديما اللي كتبت عليهم، 100 مرة قلت لها أخوكي اسمه حقي، حقي. ياسمين خلص خلص هلا بتخوفيه. ها؟ عم يبكي لأنه جوعان بيكون. حقي، حقوش. ديما قولي لي، انت حبيتي اسم جلال أكثر لأخوكي؟ بدك الصراحة ايه عمو غسان، وماما كمان حاببته كتير، بس لأنه وعدتك ما بدها تغيره. بالله؟ حقي، حقوشي. لمشاهدة المزيد من الحلقات يمكنكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل الإشعارات لتكونوا أول من يشاهدها.